من هو علاء؟ علاء شاب عراقي غبي وزوجه خرا بالنسوان. علاء بعث مرته عشان تروح عند دار اهله، عند دار اهلها sorry، وجاب واحدة مومس بنت شوارع لعنده بالبيت. مرته الله اعلم حدا من الجيران حكى لها ولا اي شيء ثاني، او هي شكت قلبها دليلها، سحبت حالها ورجعت ودخلت على البيت وهي شايلة التليفون وتسجل فيديو. دخلت غرفة النوم وإذا بالبنت بملابس فاضحة وعلاء نايم على الفرشة على التخت بجنبها. فعصب علاء ولحق مرته وسبها وضربها بالنعال زي ما يقول العراقيين. وخلال يوم واحد شاف هذا الفيديو أكثر من 40 مليون عراقي، وبرضه انتشر بالدول العربية الثانية. القصة المستفادة من علاء إنه لما تيجي تعمل سلاف هامل زي هاي، يعني واحدة زي البشر مش شكلها والعياذ بالله. طبعا علاء زوجه زي العمى، يعني بالحلال وبالحرام. الاشي الثاني سكر الباب. الاشي الثالث لا تستعمل بيتك. الاشي الرابع والأهم ما تعمل السلافة من أصله مع واحدة مومس، لأنك ما بتعرف شو وضعها ولا شو نوع الأمراض اللي راح تجيب لك إياها. علاء قصته أهم من قصة مادورو تبع كولومبيا، الرئيس الفنزويلي السابق المسجون في أمريكا. حاول كل جهدك ما تكون علاء. شكرا لكم، رياض معكم. Please share, like and comment.